Coucou les filles، j'espère تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم un bon plan، الناس اللي باغيين يعتمدوا على مشروعهم، سواء بالنسبة للمشاريع الصغرى او الكبرى. هاد الشركة سميتها كاراكوس تكستيل، كاينه في تركيا. تتصايب الفاطي، les nappes، les serviettes، يعني اي حاجة تنحتاجوها. تيصيبوا جميع الانواع ديال الفاطي اولا البينوارات، les nappes كما قلت لكم. كاين ديال القطيفه، القطن، وكاين داك القطن اللي تيكون ديال البينوارات اللي تيكون imperméable، يعني على حسب الحاجة ديالكم او الاستعمالات اللي بغيتوها. بالنسبة la qualité عندهم زوينه، جربتها شحال من مرة، داكشي علاش قلت نبارطاجيها معكم. La qualité soit ديال tissu او ديال la finition عندهم زوينه. هما يعني تيصايبوا بالنسبة les hôtels، تيصايبوا les cliniques. بالنسبة les hôtels تيصايبوا ليهم les sheets، تيقولوا ليهم les sheets، هما دوك les housses، دوك ديال المخاد، les draps، يعني كلشي، les peignoirs اولا دوك الفيطات، يعني تيصايبوا كلشي كما تتشوفوا. انا غادي نعطيكم des informations في نفس الوقت. كما تتشوفوا في الصوره، شو la qualité ديال هاد ال tissu كي داير، زوين بزاف، طريزه رائعه. بالنسبة لهاد الفوطه تقريبا كلهم 400 غرام في ال mètre carré، يعني دونتيل كما تتشوفوا، الخدمة ديالته زوينه. كاينه الخدمة اللي يعني كاينه داك الدونتيل اللي تيتقل كما تتشوفوا معايا، يعني made in Turquie وقطن 100%. وبالنسبة لل ring، كاين واحد le terme اخر اللي تيقولوا ليه ال ring، يعني داك الخيط باش مخدوم هذا ب16 واحد. المهم انا سنعطيكم des termes، بالنسبة للناس اللي تيفهموا في هذا الشيء راه غادي يفهموا، بالنسبة اللي ما تيفهموش، اللي يعني يلاه بداو المشروع ديالهم صغير، انا تنحاول انني نعطيكم كما تتشوفوا، يعني باش تعرفوا هذاك ال ring. تتشدوا الفوطه وتتحاولوا انكم تجبدوا منها واحد الخيط. انا في واحد المقطع غادي نوريكم كيفاش غادي تعرفوا ال ring. كما تشوفوا معايا في الصوره، la qualité ديال الدونتيل اولا ديال الفوطه غزال بزاف، حتى ديك la finition زوينه، les couleurs، يعني نتوما تختاروا la couleur اللي بغيتو، تختاروا style اللي بغيتو نتوما. هما تيخدموا les hôtels، دوك les sheets كما قلت لكم، les housses ومخاد، les nappes، اي حاجة عندها علاقة يعني ب les tissus في les hôtels. بالنسبة les cliniques، بالنسبة les hôtels و cliniques تيصايبوا ليهم حتى الفيطات، سواء اللي تيدوروا على le corps او لا البينوارات، سواء تيبغيو la qualité المزيانه او لا اللي تيبغيوهم jetables، يعني هما اللي تيختاروا. وحتى نتوما يعني بالنسبة للمشاريع الصغرى راه حتى نتوما ممكن انكم تشوفوا اللي بغيتو نتوما تخدموه، يعني تطلع لكم moins cher وممكن انكم تعاودوا فيه البيع. تيصايبوا كذلك les restos، بالنسبة les nappes، les serviettes، ودوك les serviettes اللي تيكونوا في الكوزينة اولا الحمام، ومختصين كذلك في الحج بالنسبة للاحرام، وتيصايبوا الانواع ديالو، يعني سوا بغيتي في بوليستر اولا القطن اولا قطيفه. وكاين اللي تيبغي 50% قطن، وكاين اللي تيبغي يعني تيدير un mélange ما بين القطن والبوليستر. بالنسبة بزاف انا منهم اللي ما كنتش تنعرف الفرق ما بين البوليستر والقطن، يعني باش نعرف كاين un mélange. هو فاش تشوفوا الفوطه، الا لقيتوها ديك الفوطه واخا بيضة غادا مايلة للزرقيه، تتعرفوا بان عندها واحد النسبة ديال البوليستر مخدومة به. انا غادي نرجع للصورة. كما تتشوفوا الدونتيل عندهم زوين بزاف، ما تتبانش ليك زعما حتى شي défaut ما تيبان في هذيك الفوطه، يعني سوا بغيتو تعطيهم كادوات او لا تحتفظوا بهم حتى لراسكم، صراحة زوينين. عندهم بينوارات زوينين، عندهم البيشتمل اللي معروف عند التركيين اللي تيلبسوه في الحمام ديالهم، ها هي كما تتشوفوا في الصورة الفوق. فهما تيصايبوا كذلك اي حاجة عندها علاقة كما قلت لكم les hôtels. Les cliniques، الحج، les restos، spa، يعني اي حاجه، اي domaine نتوما فيه ممكن ان هاد الشركة انها تفيدكم. كيف ما سبق قلت بان الفيطات هادو مخدومين ب 16 واحد، يعني ال ring او لا، المهم انا تنعطيكم les références. هذا ال ring خدامين ب 16 واحد. بالنسبة لهاد الفيطه هادي اللي تيقولوا هي معروفة بالنقش منها فيها، فهي مخدومة ب20 واحد. باش نوضح، يعني انا غير سنعطيكم les références وانتم غادي تشوفوا، اولا بالنسبة اللي تيفهموا في هذا الشيء راه غادي تكونوا عارفين وانتم اللي غادي تديسيديو. انا c'est juste نقول لكم كل تصويره و la référence ديالتها واي حاجه، يعني ممكن تاخذوا اي موديل من برا عجبكم تعطيوه ليهم وهما تيقادوا لكم بحالو. بالنسبة للفيطات اللي تيكون فيهم الدونتيل، فاحنا عارفين بان الدونتيل تيتقل. انا اجمالا عندي في هاد الفيطات 400 غرام mètre carré، يعني هذه هي la référence ديالتهم. نتوما فاش تدفعوا la commande ديالكم تتشوفوا واش بغيتو 400 غرام mètre carré تكون كلها فوطه وانتم تزيدوا الدونتيل، او لا يعني بغيتو 400 mètre carré فيها 400 غرام mètre carré يعني فيها الدونتيل. يعني نتوما de toute façon فاش تلاقاو مع ال commercial هو غادي يشرح لكم كلشي وغادي يعطيكم les prix ديال هكا وهكا، ولكن انا تنقول لكم بان les prix sont raisonnables. بالنسبة la dimension ديال هاد الفيطات فهما 50 على 90 سنتيم، فهما هادو اللي وريتكم دابا كلهم يعني ديال اليدين. كاينين ديال الرجلين bien sûr، كاينين ديال الحمام، هما تيسميوهم بالبانيو كيما تشوفوا في الصورة هنا لتحت. فهما يعني اشكال عندهم زوينين، سوا ديال الدراري الصغار او لا ديال الكبار. وكاين اللي تيخرج des packs، ديال les packs ما تيكونش قطن، ما تيكون فيهم بغيتو قطن، يعني نتوما اللي تتبغيو، mais la plupart اللي تيخرجوا اللي تيكون les packs فيهم هو ديال القطيفه كما تتشوفوا معايا هنا في الصورة. فهادو ديال القطيفه تيخرج pack تيكون فيه سوا كما خلاوها هما بانيو، يعني peignoir ديال الراجل وديال المراة، وتتكون فيطه اخرى عادية، يعني تتكون فيها تقريبا 100 حتى ل 150 سنتيم، يعني حتى هي تتخدم ب 400 غرام mètre carré. وبغيت نوريكم بان هذه هي الفوطه اللي حمقاتني لواحد الدرجة ما تتصورش، عجباتني بزاف. يعني les styles كلهم ديال دوك الفاطي زوينين، ولكن هذه حمقاتني. عندهم كذلك الاحرام سواء ديال البوليستير او القطن او القطيفه، وكاين اللي تيبغي un mélange ما بين القطن والبوليستير، يعني تياخد 50% 50%. بالنسبة اللي بغى les serviettes او les nappes او les peignoirs يكونوا بسميه او باللوغو اللي خاص بالشركة ديالو او بالمشروع ديالو، فممكن فقط يعني تحطوه مع la commande ديالكم، تتختاروا البلاصة فين بغيتو تحطوا هاد اللوغو او la signature ديالكم، او لا يعني نتوما تختاروا سوا تحطوها فين كاينه هاد 100% coton، سوا تحطوها تما، يعني غير السمية تكون غير في ديك الجنب، اولا تختاروا البلاصة اللي بغيتو وكيفاش ممكن انكم تخدموها، سواء مطروزه كما وريتكم في الفيطه اللي سبق انها تكون طرزه منها فيها، اولا منقوشه اولا بال digital، يعني نتوما اللي تختاروا كيف ما بغيتو هاد اللوغو اولا الاسم يكون الخاص بمشروعكم. دابا السؤال هو كيفاش انني نتواصل مع هاد الشركة وهي كاينه في تركيا؟ Alors الجواب هو ان ال commercial ديالهم اغلبية الوقت تيكون هنا في المغرب. غادي نحط لكم صندوق الوصف رقم الهاتف ديالو الا بغيتو تواصلوا معاه، والواتساب بالنسبة للناس اللي كاينين في الجزائر وبالنسبة لتونس والبلدان الاخرى. فالسيد يعني تعامله مزيان، انا تعاملت معاه يعني déjà جربت داكشي علاش قلت ن partager معكم. بالنسبة للبنات اللي يلاه بداو او لا، مهم انا ندوي en général، بالنسبة للناس اللي يلاه غادي يبداو مشروعهم، فعلاش لا des petits prix و تتعرفوا السيد يعني تيشرح لكم les détails مزيان عاد تدفعوا la commande ديالكم. Les prix sont raisonnables. صراحة انا جربت وعاودت، انا تواصلت معاهم باش ن commander لواحد le projet و par coïncidence تلقى بان ال commercial ديالهم غادي يكون هنا، اللي غادي يكون في المغرب. وفعلا فاش جا تواصلت معاه، عطاني les détails كاملين، شرح ليا بزاف د الحوايج صراحة ما كنتش عارفاهم، داكشي علاش partagيتهم معكم وقلت علاش لا ما ن partagيش معكم حتى نتوما، ممكن انه يفيدكم. واحد المعلومة اللي بغيت حتى هي، انا منهم اللي ما كنتش تنعرف انه واش قطن 100% او لا فيه واحد الجزء من بوليستر. القطن واخا تدير عليه اي حاجة سخونة تحطها فوق منه ما تيطرى ليه والو، ولكن الا درتي اللي كان فيه البوليستر، درتي بوليستر فهو ما تيصبرش. حاجة اخرى بالنسبة للقطن فهو دغيا تينشف، مثلا الا كان فازك اولا فدغيا دغيا تينشف. Par contre داك البوليستر تياخد وقت كبير باش ينشف. بالنسبة لحتى السمك ديال الفوطه ممكن انكم نتوما تحددوها، يعني بغيتوها تكون عريضة او لا رقيقه. فانا رقيقه جاتني زعما مزيانه صراحة، و surtout قطن 100% يعني دغيا دغيا تينشف، دغيا تيتغسل دغيا تينشف. وكما قلت لكم صبن ورد la qualité ديالته زوينة. كما قلت لكم في اول فيديو بان ال ring او الخيط كيفاش تيتخدم، فهو هذا 16 على 1 كما تشوفوا، فهو خيط واحد اللي تيخدموا عليه. وكاين الخيط الاول كما وريتكم الفوطه اللي فيها النقش منها فيها، فهذاك 20 2. يعني هادو هما les références. تنحاول انني partager معكم اي حاجة عرفتها غير تاخذوا فكرة، avec le temps راه غادي تعرفوا bien sûr ان شاء الله الا بديتو المشروع ديالكم او الا déjà كنتو في المشروع ديالكم فانتم عارفين هاد les détails. بالنسبة للبيشطاميل اللي شاركت معكم في الاول ديال الحمام، فكاين بحالو وهو ديال البحر، غير هو تيكون شوية ثقيل عليه كما تشوفوا معايا في الصورة. ديال الحمام تقريبا بحال بحال، غير هو الى زعما شفتوه en réalité تتلقاو ديال البحر فهو تيكون ثقل من ديال الحمام. السلعة التركية غزات الاسواق المغربية بامتياز، و surtout حنا اليوم تندويو على الفيطات، فهما الفاطي حدث ولا حرج، يعني كاينين في الاشكال والالوان وحتى les designs، les styles حتى هما زوينين بزاف. فعلاش انا نمشي ناخذ واحد ال pack اللي يقدر يوصل ما بين 800 حتى ل 1000 درهم ولا plus، وانا ممكن انني ناخذ design اللي بغيت، style اللي بغيت، ممكن انني نصايب اللوغو ديالي، نصايب la marque ديالتي ونحطها تبع، ندير la composition في داك ال pack اللي بغيت، يعني ندير peignoir، ندير فيطه ديال الشعر، ديال الرجلين يعني. وقبل ما نكمل، المهم الفيطه ديالي اللي حماقيت عليها وال design اللي حماقيت عليه. كما قلت لكم ممكن اننا نصايبو pack ديالنا بال logo، ب la signature ديالتنا، بال design اللي بغينا، بال style اللي بغينا، حتى la dimension او la qualité اللي بغينا نخدموها ممكن حنا نخدموها ونديرو la marque ديالتنا. علاش لا؟ حتى حاجة ما بعيدة عند الله سبحانه وتعالى. والتجارة من الاعمال الفضيله، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم كان يشتغل في التجاره، وكذلك كبار الصحابة بحال ابي بكر وعثمان والزبير بن عوام، عبد الرحمن بن عوف، يعني رضي الله عنهم كاملين نجحوا بصدقهم وامانتهم في التجاره. اي design عجبكم ممكن انكم تصيبوا به حتى اللي تسميوهما les calapachas. Calapacha هما هذوك الفيطات اللي تنمسحوا بيهم يدينا، اللي تنحطوهم في la cuisine، يعني تتكون مع الطابليه او لا. هذيك يعني ممكن انكم تاخذوا les designs و les dimensions اللي بغيتو نتوما، حتى la qualité كيما بغيتو نتوما. كذلك ممكن انكم كما قلت لكم اللوغو تحفروه او لا تديروه باللازير، زعما digital او لا، يعني نتوما تختاروا اللي بغيتو. بالنسبة les serviettes اللي تيخدموا بهم les hôtels و les cliniques اللي تيكونوا jetables، فهما 10 واحد، 12 واحد، يعني على حسب كل واحد شحال بغى. مهم ما بين 10 واحد، 12 واحد، 12 واحد، يعني هادي هما les références باش تيخدموا بهادوك les serviettes اللي تيكونوا jetables، يعني تستخدميهم مرة واحدة وتتلوحيهم. يعني انا تنحاول انني نقرب لكم بالنسبة للناس اللي باغين يديروا مشاريع ويتخصصوا في شي حاجه، فانا تنحاول نعطيكم les références اللي تيخدموا بهم، وهكا نتوما تختاروا وتشوفوا la qualité اللي بغيتو، وبالنسبة حتى les prix و les tarifs اللي كاينين. تنتمنى la vidéo ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتكون واحد شوية كانت شي استفاده، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله. وما تنساوش، ومن يتوكل على الله فهو حسبه.